السلام عليكم، مبروك عواشركم. اليوم غنقدم لكم الرغيف معمرين بالعمارة ديال البيتزا. نبداو بالمقادير ديال العجينه. عندنا 500 غرام دقيق مغربل، 100 غرام ديال الفينو، شويه ديال الملحه، معلقه كبيره ديال يوغورت طبيعي مسوس، 3 د المعالق زيت البلديه، نص معلقه ديال الخميره ديال الخبز، نص معلقه السكر، وكاس كبير ديال الماء. نخلطوا المكونات كاملين ونزيدوا الماء شويه بشويه حتى تجمع العجينه. ديك الساعه ندلكوها شي شويه ونخليوها ترتاح واحد 10 دقائق. ندهنو يدينا بالزيت ونقطعوا العجينه كرات صغار متساويين. ندهنوهم من الفوق بشويه الزيت ونخليهم يرتاحوا على ما نوجدوا العماره. بالنسبه للرغايف الاولين غنعمروهم بالطون. عندنا بواطه كبيره د الطون، بصله متوسطه مشلضه، جوج فلفلات مشويين، وحده خضراء وحده حمراء، ولاصوص ديال البيتزا. سلقنا واحد مطيشه، طحناها، صفيناها، زدنا لها معلقه كبيره د مطيشه د الحك، شويه د الثومه وشويه د التحميره وشويه د البزار وشويه د الزعتر والزيت البلديه، شويه د الزيتون كحل وخضر مقطعين، شويه د الملحه، شويه د الزعتر، شويه د البزار، وواحد شويه د الفرماج موتزاريلا والفرماج الاحمر. نشحروا البصله بشويه د الزيت البلديه، نزيدوا لها شويه د الملحه وشويه د البزار وشويه د الزعتر، ونحيدوها من العافيه ونخليوها تبرد. نخلطوا شويه د الزبده مذوبه مع شويه د الزيت نباتيه، نرشوا شويه د الزبده والزيت، نسرحوا العجينه مزيان، نطلقوها رقيقه بزاف، ونقطعوها على 4. ندهنوا واحد الجزء بلاصوص د مطيشه، نزيدوا شويه د موتزاريلا، شويه د الطون، شويه د البصله وشويه د الفلفله الخضراء والحمراء، شويه د الزيتون وشويه د الفرماج محكوك وشويه د الزعتر، ونجمعوا العجينه بهذا الشكل هذا اللي كتشوفوا في الفيديو. ندهنوها بشويه د الزبده والزيت ونطويو الثانيه عليها. الرغايف الثانيين غنعمروهم بالكفته الدجاج والسبانخ. عندنا 200 غرام د السبانخ، 200 غرام د شامبينيون، واحد الفلفله حمراء مشويه ومقطعه صغيره، واحد البصله متوسطه مشلضه، جوج دروس الثومه، 250 غرام د الكفته الدجاج، 6 د المعالق كبار د لاكريم،
كمية من الفرماج محكوك موتزاريلا والفرماج الحمر، شوية د الزعتر، شوية د البزار، شوية د الملحة وشوية د الكوزة. نشحرو نصف الكمية د البصلة مع شوية د الزيت، ونزيدو عليهم الكفتة ونخليوها حتى تشحر. نزيدو عليها شوية د الثومة، شوية د الملحة، شوية د الزعتر وشوية د البزار، ونحيدوها ونخليوها تبرد. في نفس المقلة غنزيدو شوية د الزيت، وغنزيدو شنو بقى من البصلة، غنخليوها تشحر شوية، ونزيدو عليها شامبينيون ونخليوه حتى يتحمر. نرشوه بشوية د الملحة ونزيدو السبانخ ونخليوها حتى تنزل. كنزيدو عليها واحد ضريس الثومة والفلفلة ونزيدو لا كريم، شوية د البزار، شوية د الكوزة محكوكة، ونطفيو العافية ونزيدو الفرماج ونخليوها تبرد. بنفس الطريقة الأولى نسرحو العجينة ونقطعوها على 4 ونعمروها بشوية د الخليط السبانخ وشامبينيون وشوية د الكفتة من الفوق والفرماج محكوك، ونجمعو العجينة ديالنا. نحطو الرغيف ديالنا في الصينية د الفران وندهنوهم بخليط الزبدة والزيت وندخلوهم الفران مسخن قبل على 200 درجة. بعد ما يتحمروا نخرجوهم من الفران ونزينوهم بشوية د الفرماج محكوك من الفوق وبشوية د الزيتون. ها كيف خرجوا الرغايف ديالنا. كنتمنى تجربوهم، راه وصفه سهله وزوينه بزاف لرمضان. وما تنساوش تابوناو القناه باش تشوفوا لي فيديو الجايين.